خير. لا تشيل هم. احلى. ترى هذا الشخص والله الذي لا اله الا هو، ما ادري، ما اقولها مجامله. ان بغيت تستشير، هذا خبير في الاعلام مثلا، عارف الاعلاميين، عارف ان بغيت تستشير. فنان. والله اني ما اقولها مجامله، تبغى تستشير، تبغى تفضفض، تبغى تاخذ رايك في موضوع معين، والله انك تتكلم تجي عند الرجال. هذا البئر اللي ترمي اسرارك فيه. والله انا اتكلم صدق، تبغى شيء بس في صدى يرد عليك. تعال عند الرجل ذا فضفض له، قال انا والله كذا كذا، او عندي حاجه كذا كذا كذا، ايش رايك فيها؟ يا الله نعديل زين ووافي. ربي يسعدكم يا رب، يعين على التوفيق والتيسير. يا اخي مو الحين اجتماع اخونا في الله. اجلس اجلس. فكرتنا بالله لو سمحت. اجلس طيب. الكرسي مكسور يا علي، انتبه. اجلس. والله انت اجلس والله. والله لعبه بكيفنا. يلا يا شهراني، يلا يا شهراني، اسمعني، شوف كيف تجي. يلا يلا، انا بقدم كور. يلا كني انا جيت من اخر، انا ابعد عنا يا متفاعل. كيف الحال علي؟ طيب. هلا حياك، يلا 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 يلا، جيت جيت جيت، اجلس. ايوه اجلس. ما اقلب ما اقلب. ترند صدقني ذا الحين اكثر تفاعل، اتوقع اكثر تفاعل الاسبوع الجاي. اكثر تفاعل الحين. اكثر تفاعل، صح؟ صح، اكثر تفاعل ولا عيدها؟ لا عيدها عشان تصير هي. يلا يلا كني جيت من جديد. يلا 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 تفاعل، يلا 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 علي، تعال اقعد. ها نعم. علي كرزمي. تعال تعال جنبي، تعال. طيب طيب. يلا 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 اقعد بقوة علي عشان تقعد. يا رب مسكين. يا ظهري. لا لا عور. يا عمري يا راسي. انت لاحظ لاحظ. وعبد الله اكثر انضباط. الحمد لله الحمد لله يا رب. يا عمري. شو هذا يا عمري؟ يا عمري يعني بسم الله علي متفاعل. ما يعرفون عمري، هذا الجنوب ترى عمري يعني انا. عمري يعني انا جسمي. اوه يا عمري. اوه وانا قاعد اضحك معك. خلاص يلا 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 ثاني. يلا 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 يلا. اقعد يا ولد. يسوي مقالب اكثر. انت الاكثر انضباط والاكثر تفاعل. الحمد لله سويت بين. بس زين. سويت. لا تسوي تمرين المخ يجيك شد عضلي مخك. محمد شهراني، يلا يلا اجلس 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 اجلس، بعدين مد رجولك. ها انا امشي، يلا بسرعه، كني ذاهب الى الروم. يلا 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 عشان اتفاعل بسرعه بسرعه بسرعه. يلا يلا، ما شفتك. ها يلا يا محمد. يا ركبتي. اكثر تفاعل ولا باقي؟ الحمد لله باقي، صح؟ باقي. ها 77. كيف اكثر انضباط؟ طيب كيف اكثر انضباط؟ اكثر انضباط تمشي. يلا سلم علي. انا اكثر انضباط. عندك حل؟ يلا. اصبر اصبر، لا خلك مثل النخله. لا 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 تصير. لا احس الامس. اسمع، روح لاحمد سعود، روح لاحمد سعود. لا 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 لا، احمد سعود اضمن لك تفاعل. ما تبغى ما تبغى، قم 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 صالح. لا شوف يبغى يصير اكثر متفاعلا. قم حركته تفاعل، قم قم انضباط. منضبط. المشكله انت اكثر. تعال تعال علي علي، ما شفتك. لا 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 لا، انت كذا تصير اكثر تفاعل معنا، لا تصير يعني حسود. خل الرجال ياخذ اكثر تفاعل الحين. ما بغيتك تطيح. لا علي يمشي. لا لا ابغى يبغى. علي علي تعال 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 تعال. يلا اخر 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 يا صالح شوي. يلا بجلس، ها بجلس بجلس. ها اكثر تفاعل. خلاص كذا زادت نسبتين. نسبتين. شد حيلك. يلا يلا يلا. باقي عليك، باقي شوي. قلت ادخل 90، قلت ادخل 90. باقي تفاعل كم شويه عشان توصل. قربت يعني. يلا قربت، ها قربت. يلا اجلس اجلس والله، اجلس اجلس. ثلاث مرات. اجلس اتفاعل واجي. ثلاث مرات اسقع راسك تزيد علي تعال اجلس مره ثانيه هنا. عبد العزيز هذا قرب يكسر. اقعد. انت ايش الحين وضعية ايش؟ ايوه توصل 100 الحين. لا لا قم. انا بصير ورده معك. تفاعل 90 وخصما على هذه تكون انضباطا تحت. وصلت 90. خمس مع تفاعل بس ما اعرف. يلا يلا وخر وخر الحين وخر وخر. هات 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 الحين يا علي. وخر وخر الانضباط. وخر وخر. كلكم راقدين، كلكم راقدين. لا لا هذا الاكثر، هذا الاكثر انضباط. بالله كلكم راقدين. ها وخر وخر يا سعد سعد اقول بالله كلكم راقدين، كلكم راقدين. يلا ياخذ اكثر تفاعل. يلا. ايه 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 لو سمحت يا منصور، لو سمحت. يا اخي انا قاعد اتفاعل، ايش ما لقيتك؟ قاعد اتفاعل ترى. يلا يلا. طيب دقيقة شباب. ايه شباب كلكم نايمين. ما ادري وش قاعد يصير برا. خلاص يلا انا اخذت الدمية. قاعد يطقطق عليك، لا تنام، يطقطق عليك، لا تنام، لا تنام، يطقطق عليك. يخرب بيته. انا قمت الصباحية حلوة، استمر. شلت الهواء الحالي. دقيقة خليني اشيل الهواء. يلا دقيقة شباب، باخذ نسبه 94. تعال تعال، انا بنام على الهواء يا شباب الصباح. لا لا لا، ما تضحك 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 ما تضحك. وخر وخر وخر. ما حلو ما حلو. اكبر ذبائح عندك. خلينا ننام. تدري ان اليوم يبغى يطالع مع الباب ويروح استغربت، تدري قمنا نروح عشان يبدا. خر عندك. لا قال يا شباب في واحد عنده فقره صباحية، خلينا ننام عشان يروح يسويها، ويروح يطلع برا ينام برا. لقينا اقدر دماغ نفسك يا ابو علي. في ناس رقدوا خلاص فتحوا البلاش لقوا ساعة جنبي، ممكن اشارك معكم؟ يا منضبط يا منضبط، شفتك يا منضبط، شفتك والله لا قلدك 50 ثانية. اسمع اسمع اسمع، اذا جلست كذا وقت هي 100 وانا 95. قول احمد البحريني واختصرها. تدري ليش هو اخذ 100؟ راقد المسجد. الله يسعدك. خلاص يا شباب، اليوم كلنا نرقد في المسجد، كلنا نرقد في المسجد وكلنا نكلم نفسنا. انا بريتنا جنب السزره. ها؟ جنب السزره. خلاص وانا اللي الماسورة اللي تعبيه مويه. من تحت من تحت. انت العامل اللي تسقيها. انا اللي انا مطافي ما هو لي مطافي. من قوة الانضباط لخبطت بينه وبين الشجر. اكبر ابعد ابعد خلني اكبر، ابعد خلني اكبر. انت ايش انت ايش؟ انا ماسوره. من قوة ما هو منضبط احسب انا دور. حطيته سماد؟ لا الا حطوا سماد، حطوا سماد. لا حطوا سماد سماد. كبرت شجرة كبرت تدريجيا، شجرة كبرت يا رجل. يطلع لها اغصان، يطلع لها اغصان. خلصوا الوايد، جيبوا وايد ثاني. امسك امسك. ايه هذه امسك، هذه ثمرة ثمرة. الشجرة تحتاج صيانة.